السلام عليكم يا شباب، اليوم جيتكم فيديو جديد وحلقة جديدة. الآن سوف من قناة الضحك والمعلوميات. معكم عبد الحق من قناة الضحك والمعلوميات. الآن سنقوم بفعل مشكل يكون في مينيكرافت. مينيكرافت تطلع لا تريد اشتغال. لا، عندما لا تريد أنا تشتغل عادي. المشكل سنقوم ب انستالي أبطواد ليس هنا أولد أبطواد. سنقوم بإنستالي أبطواد. أيه انتظر قليلا، سأقطع الفيديو حتى تقوم سأعود. الآن انستالت، سنقوم بالدخول إليها. فقط تابعوا الفيديو وستنظرون بنفسكم. أنا لدي عميلي مينيكرافت. نقوم بكتابة إكيباتشر. سنقوم بالأولى وستقومون بإنستالين. عندما ستنصلي سأعود لكم يا أصدقاء. عدت لكم يا أصدقاء. سأقوم بإنستالي ليكيباتشر. نعم يا أصدقاء، لا تضغطون على أوكي. سنقوم بتنزيل هذه ونضغط انستالي كمين ريسكي. نعم يا قبل انستالي ليكيباتشر سأقول لكم يا أصدقاء، لم أكن أنشر الفيديوهات كثيرا أو أقوم بالفيديوهات كثيرا، لأن الدراسة منعتني من ذلك، فلم أقم برمي الفيديوهات. أقوم بأنفوايي. ننتظر قليلا. فقد قمنا بدعم على زر لايك. لم أعرف لماذا، لقد كان كثير من أصدقائي يقومون بزر لايك والاشتراك. كانت لدي 18 سبونة فأصبحت 17 سعد. ندخل إلى مينيكرافت. نضغط على هذه الأولى، الثالثة عفوا. نضغط على الثانية بالأخضر. قوم بالأخيرة. نضغط على الأخيرة وبعد الأخير سنذهب إلى الأولى. رأيتم؟ الأولى لم تكن.
ها رأيتم الأولى كانت نو الآن الأولى، والأخيرا الثانية. نقوم بذهاب، سننتظر قليلا. اسمحوا لي يا أصدقاء، لقد قمت بالذهاب إلى المرحاض كما يقولون، وعدت. لم تقم بالإنستال. هذا شيء غريب. الآن قامت بالإنستال. هذا الشيء المكتوب بالأحمر هو الأشياء الغير، وهذه الأشياء التي نقوم بإنستال. الإنستال الأولى إنستال وتطلع ونو. سنخرج، نضغط هذه ونخرج ونقوم بمسح مينيكرافت. أنا لن أقوم بمسح مينيكرافت، فقط أضعه هنا لأنني قمت بالعمل فيها. أريد تضييع ذلك الأشياء. ونقوم هنا ونضغط على وي. ستنستالي المينيكرافت. أنا سأضغط على نو لأن أنا لا أريد المحيها وإعادة الإنستال، لأن لدي معلومات فيها. وسنذهب عندما تنستالي نذهب إلى أنا لم أقم هنا. إذا تريدون أنتم هذه الخريطة شخص بمينيكرافت. توقعت اللعبة، ليس مشكلة. سندخل إلى اللعبة. عفوا، نضطجع. سندخل إلى اللعبة. مينيكرافت، رأيتم؟ دخلنا في اللعبة. رأيتم؟ أنا في منزلي. هذه هي
أصدقاء هنا في المملكة. المحاسن وهنا أيضا شكرا. وهنا الأشياء التي موجودة لدي. إذا دخلنا إلى هذا الصندوق سنجد الكثير والكثير من الأشياء. وهنا المحاسن، هذه واللحم كذلك. وهنا اللحم والبيبان والصغير. وهنا فقط الأشياء هذه. ندخل إلى هنا سنتكلم. وهنا نقوم باستيراد السيوف. ندخل إلى هنا وسأودعكم يا أصدقاء إلى اللقاء.